عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه النهاردة؟ يا رب بإذن الله تكونوا بخير. أهلا بيكم في حلقة جديدة من فيت ويلز. مبدئيا أنا أعتذر طبعا على التأخير اللي فات للشهور الكتيرة دي. يعني في حد بيتفرج؟ بس اللي حصل الفترة اللي فاتت دي ان يعني الواحد الحمد لله ربنا كرمه بإني اتعينت في الكلية. أنا كنت عارفة يعني الحمد لله من السنة اللي فاتت، من ساعة ما اتخرجت ان شاء الله في فرصة للتعيين، لكن طبعا الاجراءات كانت بتاخد وقت طويل يعني وكده. خدت سنة بحالها بس علشان فعليا يسيبونا نتعين يعني. خدت سنة بحالها على ما الاجراءات كلها تمت، فده كان سبب الانشغال يعني الفترة اللي فاتت دي. بفضل الله اتعينت في قسم الكلينيكال باثولوجي في كلية الطب البيطري جامعة القاهرة. clinical pathology هو عبارة عن يعني العلم المختص بتشخيص الأمراض، تشخيص معملي عن طريق تحليل سوائل الجسم، أي سائل في الجسم زي مثلا الدم أو اليورين أو الساينوفيال فلويد، السيريبروسبانال فلويد. لو عملت غسيل مثلا لأي بودي كافيتي وأخدت الفلويد ده أقدر أحلله، أو لو مثلا effusions زي البلورال effusions أو كده، برضو نفس الحكاية يعني. ف الحمد لله على كل حال، وربنا يا رب يستعملنا في الخير ان شاء الله. احنا رايحين عشان افكركم، بس احنا كنا جايين من كالي في فرنسا ورايحين دورتموند في المانيا وبننقل بسلة. حلقتنا اللي فاتت كنا بنتكلم عن كلبة اسمها هيلجا. الكلبة دي من عندها 18 شهر، من فصيلة الجيرمان شورت هير بوينترز. اصحابها ودوها العيادة علشان كانوا عايزين يعملوا لها عملية السباينج او الافيريستريكتومي. راحت فعلا هيلجا العيادة وعملوا لها العملية. أثناء العملية إلى حد كبير هي تمت بسلام، لكن كان في شوية نزيف عند الأوفيريان بيديكلز، لكن قدروا يتحكموا في النزيف ده في النهاية يعني، وهيلجا روحت البيت. بعديها ب3 أسابيع هيلجا رجعت تاني العيادة، لأن أصحابها لاحظوا إن هي بقالها يومين عمالة ترجع جامد في قيء مستمر و تعبانة يعني ليثارجيك كده. فراحوا بيها العيادة، كشفوا عليها لقوا حرارتها مرتفعة شوية، ولقوا كمان ان لما عملوا لها abdominal palpation لقوا في كتل موجودة في منطقة البطن. ساعتها انا سألتكم انتوا كدكاترة لو مكانهم الخطوة الجاية المفروض تبقى ايه ان شاء الله يعني، او يعملوا ايه او كده. فمن مشاركات الحلقة السابقة دكتور أميرة الشيخ شكت ان ممكن يكون السبب هو تجمعات او تجلطات دموية. دكتور أميرة جمال قالت أنا أول حاجة هعمل أشعة عشان أعرف طبيعة الكتل دي. شكت إنها ممكن تكون ستامب بايومترا، علشان في درجة حرارة مرتفعة وعلشان في قيء. فقالت أنا هدي مضاد حيوي وهعمل عملية جراحية استكشافية علشان أعرف طبيعة الكتل. دكتور آية عبد القادر قالت أنا هعمل سي بي سي وسيرم كيمستري وأشعة وسونار علشان أعرف معلومات أكتر. شكت ان برضو ممكن يكون في حصل ستامب بايومترا، لكن ما تقدرش تجزم يعني اذا كانت حقيقة حصلت ولا لا الا لما تعرف معلومات اكتر. شكت برضو انه ممكن يكون ده بسبب جرانيولوما، من مثلا سوتشر ماتيريال او خيط يعني متساب جوه هالجا ما اتشالش، او شاش او كده. دكتور منى خالد قالت برضو لازم يعملوا تحاليل دم وأشعة وسونار عشان يعرفوا أكتر عن الحالة. وسألت في خلال ال3 أسابيع من بعد العملية لحد ما هيلجا رجعت العيادة تاني، حالتها كانت عاملة ازاي، نشاطها كان ايه أخباره، هل أصحابها اهتموا بالجرح واعتنوا بيه يعني ولا لا. زي ما الدكاترة قالوا فعلا أول حاجة عملوها وطلبوها هي الأشعة على منطقة البطن. الأشعة عرفتهم الأول مجرد ما عملوها يعني لقوا ماسز أو الكتل دي كانت حجمها 4 سنتي في 6 سنتي، ولقوا كمية كبيرة من الارتشاحات في منطقة البطن أو الابدومينال افيوجنز يعني. فقالوا احنا محتاجين نعمل جراحة استكشافية بشكل عاجل علشان نعرف ايه الموضوع ده. مجرد ما فتحوا لقوا جوه بطن هيلجا 4 سفنجات طبية أو سفنجات جراحية. الحالة دي اسمها جوسي بوبوما. جوسي بوبوما معناها أجسام قطنية متسابة جوه المريض بعد عملية معينة، يعني فعليا اسمها كده retained cotton foreign bodies left after surgery. الموضوع ده بيحصل كتير قوي لدرجة ان هم عاملين لها يعني term او scientific term يعني معين. لقوا كمان نيكروسس والتصاقات حصلت في الأمعاء الدقيقة لهلجة
بالذات في جزء الججونم، فاضطروا حتى ان هم يشيلوا حوالي 10 سنتي من الججونم بسبب الالتصاقات اللي تمت دي. هيلجا تعافت من العملية دي وخرجت من العيادة بعديها بيومين ورجعت البيت. الموضوع ده كله اتكلف حوالي 3000 دولار، فكان طبعا كتير جدا وغالي جدا. فشركة التأمين اللي متعاملة أو المتعاقدة يعني مع العيادة رجعت لأصحاب هيلجا الفلوس دي كلها، فلوس السباينج وعملية العملية الاستكشافية وكمان الريسكشن اللي حصل للججونة. رجعت بقى شركة التأمين مسكت طبعا في خناق الكلينيك وقالت لهم انتوا ازاي تصرفوا كده، انتوا ايه الاستهتار ده وهكذا، وهددتهم يعني ان هي مش هتتعامل معاهم تاني. من سنة فاتت العيادة دي كان فيها برضو طبيب بيطري، جات له حالة باج محتاجة يعني تعمل لها عملية قيصرية، ولادة قيصرية. فبعديها بكام شهر الباج ماتت. لما عملوا لها تشريح بعد بوست مورتم يعني، لقوا ان جوه معدتها، جوه امعاء انا اسفه، جوه بطنها في برضو سيرجيكال جوز. نفس الحكايه، شاش متساب جوه الكافيتي، الابدومينال كافيتي. فالدكتور اللي عمل العمليه للباج مختلف عن الدكتور اللي عمل العمليه لهيلجا، برغم ان هما الاثنين شغالين مع بعض في نفس العياده. فشركه التامين قالت لهم خلاص انا بقى مش هتعامل معاكم تاني طالما انتم ما حطيتوش اي بروتوكول للتعامل مع المشكله دي، برغم انها بتحصل لكم كتير قوي كده. فالعياده قالت ايه، خلاص هنعمل بروتوكول. فقالوا احنا هنعمل الباكج دي فيها 15 سفنجه. قبل ما نبدا اي عمليه واحنا جوه هنفتح الباكج ونعد السفنجات كلها، وبعدين لما نخلص العملية بس خلاص قبل ما نقفل يعني الجرح، نتأكد ونعد السفنجات دول كلهم تاني علشان نعرف ان مفيش اي حاجة ضاعت مننا او تاهت او راحت فين او كده، لا كلهم موجودين، العدد اللي احنا استعملناه كله موجود. مشكلة الابدومينال فورين بوديز بالذات السفنجات او مثلا الفوط او الشاش او كده اللي ممكن يتساب جوه، هو انها بتعمل سيفير بيريتونايتس للحالة، التهاب شديد قوي في الغشاء البريتوني، وده ممكن بسهولة جدا يموت منه الحيوان. الأعراض ممكن تبدأ من بعد كام يوم لكام أسبوع، إلى ممكن توصل لشهور من بعد العملية، زي مثلا حصل في حالة الباج دي، وممكن تنجو وممكن ما تنجوش. من الدروس المستفادة لموضوع الهلجة ده هو التواصل. يمكن احنا اتكلمنا كتير عن التواصل واهميته ما بين الدكاترة وما بعض، وما بين الدكاترة حتى والعملاء يعني او اصحاب الحالات اللي بيجوا لهم. التواصل فعلا شيء مهم جدا، ومقدار من الشفافية اي محتاجينه في اي شكل من اشكال التعامل الادمي يعني ما بين الناس. لو كان الدكاترة اللي في نفس العيادة دول كان في تواصل كافي ما بينهم في موضوع الحالات اللي حصلت او المشاكل اللي حصلت دي، كان ممكن خطأ زي ده يتفادوه. لكن ما حصلش اي communication، ما اتنشرش مثلا موضوع زي ده ان حصل مشكلة زي كده قبل كده، فما قدروش مثلا يدرسوا الموقف بشكل افضل او يدوه اهتمام بما فيه كفاية. عملوا دراسة في البني ادمين، لا من سنة 2005 لسنة 2012. في خلال الفترة دي لقوا حوالي 772 حالة حصلت ل retained foreign body surgical foreign body. امسك عندك بقى سبونجز او مثلا فوط او ادوات جراحية زي مثلا مقصات بقى، مشارط، مش عارف ايه كده يعني. بنسمع كتير عن الموضوع ده مع الاسف. فلقوا 772 حالة بس في الفترة من 2005 ل 2012. 16 حالة منهم توفت، و95% من الحالات الباقية اضطرت تقعد في المستشفى فترة أطول علشان تتعافى من المضاعفات اللي حصلت لها من الموضوع ده. ولقوا ان في 80% من الحالات بتاعة السيرجيكال فورين بادي ريتنشن ده، ان بيكون فعلا القائمين على العملية الجراحية سواء جراحين او مرض او ممرضين يعني اللي شغالين الفريق الطبي ده اللي شغال، بيكونوا عدوا يعني عملوا حسابهم ان هم يعدوا الحاجة وياخدوا بالهم من الادوات بتاعتهم وكده، ومع ذلك حصلت كل الحالات دي. فده يقولك ان الموضوع ده خطأ شائع جدا، وانه خطير جدا، ومحتاجين له وسائل تحكم اكتر من بس شخص واحد هو مسؤول ان هو يعد، او الممرضة دي عارفة هي ادتني كام سفنجة فهي بقى اللي تعرف في كام واحدة طلعت يعني. جامعة جون هوبكنز دي من أشهر طبعا جامعات كليات الطب في العالم، مش بس في أمريكا يعني، ليها فريق بحثي مختص بسلامة المريض. فعملوا إحصائية هما كمان، لقوا إن الجراح الواحد في أمريكا في الأسبوع ممكن ينسى
surgical foreign body يعني يسيب حاجة جوه المريض حوالي 39 مرة في الأسبوع. وممكن يعمل العملية الخطأ حوالي 20 مرة في الأسبوع. وممكن يعمل العملية في المكان الغلط، في جسم يعني البيشنت ده برضو 20 مرة في الأسبوع. فاكتشفوا في الآخر إن يعني من الحالات أو الأخطاء الجراحية اللي بتسمى بالنيفر ايفنتس، قال يعني نيفر عمرها ما بتحصل يعني، أو نادرة جدا، نادرة الحدوث، لقوا إن في حوالي 4000 حالة من النيفر ايفنتس دي بتحصل كل سنة. فمفيش إنسان ما بيغلطش، كلنا بنغلط، والغرض ان احنا نبقى يعني صادقين بما فيه كفاية مع نفسنا، وصحيين نفسنا ونتقي الله يعني في الناس اللي بنتعامل معاها، او حتى الحيوانات اللي بنتعامل معاها يعني. فدي حلقة هيلجا، دي قصتها، وده اللي اتعلمناه منها. انا هقف هنا بس كده، طبعا هي واقفة وحشة جدا وهيكرهوني بس مش مشكلة. شوف ركنة حلوة قوي، انا موقفة الطريق الحمد لله. طيب اتمنى ان الحلقة تكون عجبتكم، واشوفكم باذن الله في الحلقة الجاية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.